تخيل كده معايا لما حرامي يرفع قضية على الحرامي صاحبه انه ما ادالوش نصيبه من السرقة. وهنا صدق المثل اللي قال تشاجر اللصان فظهرت الحقيقة. وطبعا هم مش اي لصوص، دول مليارديرات روسيا في فترة التسعينات. ونقدر نقول كمان انه اكبر داعم لوصول بوتين لعرش الكريملين خلفا لبوريس يلتسن. اصله كان فاكره شاب كيوت كده وهيمشي تحت طوعه، ما كانش يعرف انه كان بيسعى لقضاه. والحقيقة ان حرفيا بوتين خدع الجميع بمظهره الهادي الرايق، لكن هو اصله بريزوفسكي كانوا حبايبه كتير شوية، وده سر الغموض ورا انتحاره او تصفيته في مسكنه في لندن، والتشكك كده من علاقة موسكو وطن الأم بالحادث. أصله عمل برضو زي صاحبه خودوركوفسكي اللي اتكلمنا عنه في الحلقة اللي فاتت، وحاول يهزر كده شوية مع بوتين في قضية الشيشان وقتها. فقال لبوتين هو انت ما بتهزرش يا رمضان؟ قال له لا يا حبيبي ما بهزرش. يا ترى مين هو بريزوفسكي وايه قصته اللي زعلت القريب والغريب، وليه كل الغموض المحيط بقصة انتحاره؟ ده اللي هنعرفه مع بعض النهاردة، فخلينا نشوف. في عام 1946 اتولد بوريس بريزوفسكي لعائلة يهودية، الأب مهندس معماري والأم دكتورة أطفال. درس التكنولوجيا والرياضيات وكان متميز فيهم جدا، حصل على دكتوراه دولة ودكتوراه الكانديدات. لحد هنا كلام جميل وشخص مجتهد ودحيح. لكن التجارة في موسكو في فترة التسعينات كانت مغرية جدا للساعين للثروة بالطرق الغير مشروعة، وده لنفس السبب اللي اتكلمنا عنه في حلقة خودوركوفسكي، لأن في فترة بوريس يلتسن اقتصاد السوق كان مفتوح على البحري والسياسات كانت تقريبا شبه معدمة. فقرر بريزوفسكي يتاجر في قطع سيارات اللادا. مش بس كده، تاجر كمان في الفوط والمفارش وكل المنتجات القطنية المستوردة من الشام وتركيا. ولأن بريزوفسكي كان بيتاجر في التجارة المشروعة والغير مشروعة، فكان محتاج مساعدة ودعم من بعض الرموز، فما كانش بيتأخر أبدا إنه يشتغل لهم كمرشد، يعني زي العصفورة كده. بدأ بقى يدخل عالم السياسة من خلال عالم الثروة عن طريق مؤسسة لوجو فاز لتجارة سيارات اللادا وتوكيل عربيات مرسيدس في روسيا وبلدان الكومنولاس. طبعا كانوا بالنسبة له مجرد ستار، اللي الأساس فيها كانت التجارة في عربيات اللادا. طيب حد هنا يقول وايه المشكلة التجارة في العربيات؟ هقولك انه كان بيصدرها بره للإعفاء من الضرائب، وبعد كده يرجعها مرة تانية يبيعها في روسيا بالسعر المتعارف عليه، لدرجة انه مع الوقت استسهل الموضوع وبقى بيصدر بس الأوراق مش العربيات نفسها، ويرجع الأوراق مرة تانية ويكمل البيع. وشركائه اللي كانوا في السلطة في الوقت ده كانوا مساعدينه على الآخر. طيب يكتفي بكده بقى؟ طبعا لا. بدأ بعدها بريزوفسكي مشروع السيارات الشعبية AVVA بالتعاون مع فلاديمير كادادنيكوف المدير العام لمصنع سيارات اللادا ونائب رئيس الحكومة الروسية في فترة التسعينات، وقسطنطين تيتوف محافظ مقاطعة سمارة. معلش أنا عارفة إن الأسماء قلب على أدوية شوية فعدوها يعني. جمع من المشروع ده 50 مليون دولار من اكتتاب الألوف من الشعب البسيط. ومش دي أبدا المشكلة الحقيقية إنه أعلن بعدها عن فشل المشروع من غير ما يرجع الفلوس لأصحابها. بريزوفسكي كانوا حبايبه كتير قوي، والتهديدات كانت نازلة ترف عليه ما تعدش، لدرجة إنه في عام 1994 اتعرض لمحاولة اغتيال دمرت عربيته المصفحة تماما. الحارس اتصاب والسائق اتصاب، وهو طلع من الموضوع ساق سليم مع حبة إصابات كده. هنا بقى بريزوفسكي قال أنا لازم أدخل في جراب الكريملين عشان يحميني شوية من شرور الحاسدين. من خلال استحواذ بريزوفسكي على بعض الصحف والمجلات ووسائل الإعلام، اختار كده محرر يعني شهرته بسيطة شوية، كان بيكتب مذكرات بوريس يلتسن. اتفق معاه ان هو يمول له المذكرات دي على اعلى مستوى في مقابل ان هو يقربه اكتر من بوريس يلتسن. وفعلا دعم كل المذكرات الجديدة ليلتسن واللي كان فيها مبالغات غير محدودة تحت عنوان خواطر الرئيس. ودي كانت اول الخطوات اللي فتحت قدام بريزوفسكي سيل من المناصب العليا المتحصنة والقريبة جدا من بوريس يلتسن الرئيس الأسبق لروسيا، زي رئيس ديوان الكريملين، والأهم من ده كله زوج لبنته تاتيانا مساعدة والدها الرسمية ومستشارته الخاصة. مين بقى اللي كان شايف كل الكلام ده ومش عاجبه أي حاجة من اللي بتحصل؟ رئيس جهاز أمن الرئيس ألكسندر كورجاكوف، واللي حاول كتير جدا يبعده عن طريقه
من غير أي نتيجة، خصوصا إن بريزوفسكي عرف إن أقرب طريق لبوريس يلتسن هو بنته تاتيانا، فبدأ يتقرب منها ويغرقها بالهدايا والكلمات وكل الحركات اللي بتحصل دي لحد ما سلمت في النهاية وتم الزواج. علاقات بريزوفسكي الجديدة مع دوائر الكريملين ساعدته بشكل لا يوصف لتوفير كل الوسائل لتكوين أو تشكيل قوته الإعلامية الجبارة من خلال تأسيس التلفزيون الاجتماعي وامتلاك القناة السادسة وكمان تأسيس صحف ومجلات، واللي قدر بكده يكون تاني أكبر مجموعة إعلامية، واللي ساعدته بشكل كبير جدا يغير مجرى أحداث الانتخابات البرلمانية لصالح يلتسن اللي شعبته بدأت توصل ل6% مع بدايات 1996. ويلتسن طبعا ما تأخرش عليه في إعطائه أهم المناصب، واللي فتح قدامه أبواب الثروات على أوسع أبوابها من غير أي حساب أو عقاب، خصوصا في أوكرانيا وكازاخستان. طول الوقت ده وبريزوفسكي ماشي زي القطر محدش بيوقفه لحد ما غلط الغلطة اللي هو نفسه اعترف إنها كانت أكبر غلطة عملها في حياته. تفتكروا عمل ايه؟ أقنع الرئيس بوريس يلتسن إن يختار فلاديمير بوتين خليفة ليه، على اعتبار يعني إنه شاب ورور كده وهيقدر يروضه. في عام 1998 اتخذ بوريس يلتسن قرار إقالته بمشورة بنته تاتيانا بعد حملة إعلامية قامت ضده بعد الأزمة الاقتصادية اللي حصلت في روسيا، واللي أصلا الحملة دي كانت بقيادة بريزوفسكي نفسه، وده على اعتبار يعني إن اللي هيجي بعده هيكون مقبول من الناس شوية وفي نفس الوقت يكون تحت طعنة. لكن طبعا كل مخططاته فشلت، وبدأ بوتين الشاب الكيوت يوريهم العين الحمراء هو وشلة الأوليجاركية اللي كانوا مسيطرين على موسكو في الوقت ده. هنا بقى بريزوفسكي اتغابى أكتر لما قرر يمول الحركات الانفصالية في الشيشان، واللي كانت القضية دي في موسكو وقتها خربة الدنيا. ده غير الكلام عن اغتيال فلاديمير ليتيف بعد الصراع بينه وبين بريزوفسكي بخصوص ملكية التلفزيون الاجتماعي الجديد. طول فترة التسعينات وبريزوفسكي وشركائه وأعوانه واخدين راحتهم على الآخر لحد مطلع القرن العشرين لما تولى بوتين. بدأ وقتها يدور كده ويبحث ورا مجموعة الأوليجاركية اللي كانوا مسيطرين على روسيا في فترة التسعينات، وهنا قرر بريزوفسكي انه يهرب لبريطانيا وياخد حق اللجوء السياسي. طول الفترة دي والكلام عن الموضوع هادي نسبيا، لكن طبعا البحث مازال مستمر لحد مطلع 2013 لما انتشر خبر انتحار بريزوفسكي في مسكنه في لندن. وقتها حصل ضجة كبيرة جدا والشكوك والغموض زادوا بشكل كبير جدا، وكتير من المصادر ربطت ما بين حادث انتحاره وما بين علاقته بوطنه الأصلي موسكو وفي مقدمتهم بوتين، لكن مفيش أي مصدر أكد المعلومة دي. وكده نكون جاوبنا على الأسئلة اللي سألناها في أول الحلقة، وهو مين بريزوفسكي وإيه قصته وليه كل الغموض المحيط بقصة انتحاره. بتمنى من أي حد عجبته الحلقة يدعمني بلايك ويشترك في القناة لو لسه أول مرة بيشوفني، وما تنسوش طبعا تفعلوا جرس الإشعارات عشان يوصل لكم كل الفيديوهات الجديدة اللي بتنزل على القناة. أشوفكم على خير إن شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.